السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا إخواني الكرام، إخواتي في الله، ألف مبروك الفوز للمنتخب الوطني المغربي على منتخب هولندا. صراحة كنا نتمنى فوز المنتخب الوطني المغربي على هولندا بأي نتيجة كانت، والحمد لله منتخبنا الوطني تأهل للدور القادم، وكنتمنى لهم التوفيق إن شاء الله. دابا أين أنتم يا أيها الكراهية؟ أين أنتم؟ كنهضر على الكراهية، كنهضر على دوك الجزائريين اللي حاقدين على المغرب. ماشي كاملين حاقدين على المغرب، غير شي بعضين، غير شي بعضين ما تيحملوش المغرب، حاقدين عليه بزاف. بحال واحد البنت اش كتقول، اش كانت تتقول فاش ربحنا على اسكتلندا ب1-0، كتقول والله الا كثرتو في هاد السطاد، كتقول لنا والله الا كثرتو في السطاد. قلت ليها انايا سيري فين تعاودي لامك، قال لي كثرتو في السطاد، حاشا ولله. قلت لها سيري فين تعاودي لمخك. عرفتي حتى انه الاعلام الجزائري كان يتمنى فوز المنتخب الوطني، كان عفوا يتمنى فوز هولندا على المغرب. وداك الاعلامي الجزائري اش كان كيقول؟ هذاك اللي كنت قلت لكم راه لقيتوه عايش غير في بيت، غير في بيت صغير، في شقه صغيرة، بانه راه ساكن تما، بانه اش كان تيدير؟ لقيتو داير غير بلازما صغيرة، تلفازه صغيرة، صغر كاع من تلفازتنا حنايا بعشرات المرات، وما عرفنا هذيك واش هذيك طابليط ولا اشنا هي، ولا تليفون هذاك ولا ماذا. لا حول ولا قوة إلا بالله. طحن المنتخب المغربي طواحين هولندا، ولكنه طحن أيضا إعلام بيوت الرذيلة الذي كان قال. نقول لك، ها هو هذا اللي قلت لكم دابا. المنتخب الهولندي راح يحسم التأهل تاعو. شوف، والمدرب كومان دوكا راح يلقى ان شاء الله التوليفه اللي يقدر يتفوق فيها على المنتخب العالم الاخر، وحنا نتمناو الا التوفيق للمنتخب الطواحين. اذا المنتخب الاخر اعطى درسا في كره القدم لمنتخب هولندا، والقذاره التي صار يتسم بها النظام الجزائري واعلامه القذر، الذي وصل ان التلفزيون الجزائري لا يذكر اسم المنتخب المغربي هذا في كأس العالم. دابا داك المنتخب الآخر عطى لهولندا، علاش كتقلب؟ وسيروا نتوما دابا فين تعاودوا لراسكم، هادوك الكراغيلة، كراغيلة. هاد المنتخب، شوف الإعلام الجزائري طال في القذارة فين وصل. بلاصة نتوما ما تقول هادوك خوتنا العرب وتنتمناو ليهم التوفيق، حنايا عمرنا ما جبدنا عليكم داك الشيء حنايا، ولكن نتوما هادوك الكراغيلة ولا ما عرفت هادوك الكراهية الاخرين، ماشي الشعب الجزائري. دابا هذا، دابا اللي كنت قلت لي دابا هذا اللي كان قال بيوت الرذيلة، هاد خونا هذا، هذاك ماشي من الكراهية، هذاك كيحترم المغرب. ولكن دابا هذاك اللي كنت قلت لكم عرفتي تفرج في الشقة غير في بيت صغير وتلفازة صغيرة، هذاك بعدا، هذاك اللي كنت قلت لكم في داك الفيديو اللي فات على المنتخب التونسي، بعدا هذا راه تيحترم المغرب. اما هذا اللي كنت قلت لكم اللي وريتكم دابا في التليفون، هذاك هو اللي لقيت عنده ديك البلازما صغيرة والتلفازه صغيرة وقاعد تيتبرد على المغرب، تيطلع على المغرب. دابا شكون هو اللي صدق اسوأ منتخب في كاس العالم؟ ماشي تونس، وانما اللي كنت تنقول في ديك الفيديو، وبانما العراق اللي ولات هي الاسوأ، حيتاش العراق تلقات الشباك ديالها 12 هدف وسجلات هدف واحد، بانها اللي هي الفضيحة في داك المونديال، وبأنه تونس تلقات 12 هدف واستقبلت جوج الأهداف. واش غادي نقول؟ العراق وتونس تنتمناو لهم التوفيق في الاستحقاقات القادمة، وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. واش غادي نقولوا لهادو دابا؟ بحال دابا هاد خونا هذا اللي قلت لكم دابا راه هذا بعدا راه تيحترم المغرب، وبأنه واش غنقول لدوك الكراغيله هادوك الاعلام الجزائري، بنقول الله يهديهم وصافي وتهلاو.